أسعد الله مساءكم مشاهدينا الكرام، وأهلا بكم معنا وهذه جديدة من برنامج صوت الناس. مشاهدينا الكرام، طبعا احنا من خلال البرنامج بنقدم مجموعة من الفقرات الهامة اللي بتتناول مشاكل الناس. خلونا نبدأ ببيان مهم جدا من شركة مياه الشرب بالقاهرة، حيث تعلن شركة مياه الشرب بالقاهرة أنه نظرا لقيامها بأعمال صيانة طارئة برافع مياه أبو عويقل، الأمر الذي يترتب عليه انقطاع المياه عن بعض مناطق مدينة نصر، وذلك اعتبارا من الساعة 10 مساء يوم الجمعة الموافق 30/1/2015. غدا الجمعة إن شاء الله من الساعة 10 مساء. شركة المياه بتنبه أن في بعض المناطق في مدينة نصر هتنقطع المياه، وذلك حتى الساعة 10 من صباح يوم السبت، يعني من 10 مساء الجمعة حتى 10 صباح السبت 31/1/2015. وتهيب الشركة بأصحاب المخابز والمستشفيات بتدبير احتياجاتهم من المياه خلال الفترة المذكورة. هذا وقد قامت الشركة بتدبير سيارات مياه صالحة للشرب متواجدة بالمناطق المتأثرة، وفي حالة طلبها يرجى الاتصال بالخط الساخن 125 من التليفون الأرضي. يعني إذن لو في مشكلة في المية أو عاوزين نعرف إمتى المية هترجع، أو عاوزين عربيات فيها مية، بنتصل بالخط الساخن 125، ونتمنى بالفعل إنه اللي قاعدين على الخط الساخن يجيبوا على تساؤلات المواطنين. بنقول مشاهدينا الكرام في صوت الناس، احنا بنحاول ننقل صوت الناس للمسؤولين. عاوزين نقول ان في شغل كبير جدا بيتم الآن على أرض الواقع في كل محافظات الجمهورية. في حركة كبيرة جدا لحل مشاكل المواطنين، خصوصا في مجال المواصلات والتكدس، وفي مجال إعادة تخطيط المدن وفتح مناطق جديدة، وده شفناه في القاهرة في كثير من المناطق. طبعا بنقول ان دور الجمعيات الأهلية دور مهم جدا. في مصر عندنا حوالي 20,000 جمعية أهلية في مصر دلوقتي بتعمل في مجال خدمة ورعاية كبار السن وأيضا المرضى، وبتعمل أيضا في مجال خدمة أطفال الشوارع والأطفال اليتامى وغير ذلك. الجمعيات دي عليها دور مهم جدا، خصوصا في هذه الفترة، حتى يشعر كل مواطن بالانتماء. كيف يشعر المواطن بالانتماء؟ عندما يجد أن هناك من يهتم به. الأسرة مش موجودة، يبقى الدولة بتتكفل بهذا الطفل في المناطق أو في الجمعيات المتخصصة. في الحلقة القادمة أو في الحلقات القادمة إن شاء الله هنلقي الضوء على بعض الجمعيات الخيرية اللي هي بتقوم بدور مهم جدا في توفير رعاية للأطفال في المراحل السنية المختلفة، وأيضا بتقدم لهم أفكار جميلة، وبتقدم لهم فرص لتعلم مهن أو حرف أو استكمال تعليمهم. أيضا في اقتراح مهم جدا اقترحه بعض الإخوة، هيكون معانا إن شاء الله في حلقة قادمة لحل مشكلة أطفال الشارع، هنبقى نلتقي به إن شاء الله في البرنامج. بنبدأ معاكم وفقرة من برضو إحدى السيدات اللي هي بتعاني من كبر السن، ست كبيرة ولكنها تعاني من عدم وجود رعاية، ولكنها بتشكر ربنا على ما أعطاها الله. يعني هي بتقول أنا الحمد لله شاكرة ربنا على كل اللي أنا فيه، لكن حالتها تعبانة. احنا بنشوف وزارة التضامن هنتصل بيها ونشوف نعمل لها معاش إن شاء الله، بالإضافة إلى الجمعيات الأهلية بنقول لها دور مهم جدا في رعاية مثل هذه الحالات. نشوف الفقرة ثم نعود إليكم من جديد.
من حارة الكباس في رود الفرج لقينا ام سيد قاعدة، كانت ايديها على خدها، بنقول لها مالك؟ قالت لنا ايه؟ ازيك يا ام سيد؟ الحمد لله يا اخوي، الحمد لله نحمده ونشكر فضله. انت ايه قاعدة بتعملي ايه؟ بس كويت واديني شويه جوه وشويه بره ورجليا واجعيني ربنا اللي يعلم. ورحت القصر عملت عمليه ولا عملت حاجه ولا محتاجه العمليه والحمد لله يا ابني. عملتي عملية ايه يا ام سيد؟ توسيع الشرايين. تقطيع الشريان. توسيع الشرايين والحمد لله. وباخد علاج دين وعامله قرار اجيب البرشام، سدد نفس البرشام وعياني والله البرشام بالي 10 سنين، لا زياده عن 10 سنين بجيب البرشام من زمان قوي والحمد لله يا ابني، الحمد لله عليه يجيبه ربنا. طيب انت البرشام والله ب 170 و 180 وسد نفسي عيانه منه. 170 ايه؟ 170 جنيه؟ والنبي وربنا. طب وده انت البرشام بتجيبيه هم على حساب الدولة ولا؟ لا لا بحساب الدولة يا اخويا، حرام بتاع. على حساب الدولة. بس كويس. ساعات يكون وحش ارجع من الارزخانة. ازاي يكون وحش؟ ازاي مش هو نفس النوع؟ ولا والنبي ساعات يقولوا لي عايزة ابر تقويكي عشان تقدري تمشي عشان كده والحمد لله على يجيب ربنا. الحمد لله، حمد ربنا. الحمد لله يا اخويا، حمده والنبي، الحمد لله على يجيب ربنا. امال سيد فين بقى؟ سيد بيشتغل بعيد ومعاه بيت ومعاه عيال، اقول له ايه؟ امال انت قاعده مع مين؟ قاعده مع ربنا بنتها ونعم بالله. ساكنه معاي وعيالي كلهم بره متجوزين بره يعني بعيد. عندك قد ايه ولاد؟ ولادي وش العدو ما اقولش يعني 5. ما شاء الله. 5 ولاد. كم ولد؟ هم 5 ولد وبنت. والحمد لله يا اخويا نحمده ونشكر. انت قاعده بقى مع بنتك دي الكبيره؟ دي الكبيره دي خدماني وهي اللي مأكلاني وتعمل لي اكلي وتعمل لي تروق لي الاوضه. احنا قاعدين عايشين في اوضه والحمد لله. هي عايشه معاكي في اوضه ولا انت؟ هي اوضه وانا اوضه، حرام. هي اوضه وانت اوضه. الحمد لله، الحمد لله يا حبيبي، وربنا يبعد عنك المرض يا ابني يا رب. بس طالبين من ربنا ستر من عندنا، ستر من عندنا والحمد لله. بنحمد ربنا قوي. يا اخوي النبي حمده يا ابني، حمده على اللي يجيبه. عايز حاجه ثانيه يا ابويا قولها. وانت طيب ايه الحاجه اللي ممكن تخليكي تبقي قاعده متضايقه او تبقي ايه دمعتك تبقى قريبه؟ معيطه الليله دي والله ربنا اللي يعلم. وبعت بعتت الساعه 12 بالليل جبت مرهم لرجلي، جبت مرهم لرجلي والله الساعه 12 بالليل. حتى تقول لي، قلت لها لا اغسليها، اغسليها تاني، اغسليها. غسلتها ميه سخنه وحطيت لها زيت اكل، قلت عشان يبرد شويه والحمد لله. واحمدك واشكر فضلك. يعني دي اللي ممكن دمعتك تنزل عشان في حاجه مضايقاكي؟ لا، بنتي شابه صغيره وميته وسايبه عيالها. عيالها قد ايه؟ عيالها كبار اتجوزوا والبنت اتجوزت والواد اتجوز، بس بفتكرها بزعل عشان هي كانت كويسه وغلبانه. بس طب انت عاوزه تعملي ايه لاولادها؟ عاوزه نفسك ايه لاولادها؟ لاولادها ربنا يسعدهم ويسهل لهم. والبنت اعمل ايه لاولادها وليه ربنا يحبب فيهم جميع ما خلق. ما اقولش حاجه. البنت متجوزه والواد متجوز، هقول ايه؟ الحمد لله يا اخوي، ما اطلبش حاجه من عند ربنا. ربنا يروق الحال يا اخويا ويبعد عننا اولاد الحرام اللي هيضربوا في الناس دول. بس يا رب. بس بقول ربنا يبعد عننا ايه ولاد الحرام اللي بيضربوا الجدعان ويموتوهم ويخوفونا. وبنقفل الباب من الساعه 9 نقفل الباب. بس الحمد لله دلوقتي ما بقيناش نقفل البيبان اهو، الحمد لله. يا رب يروق الحال يا رب. عايزه ايه من مصر؟ عايزه ايه؟ انت عايزه ايه؟ مسعوده، تكون مسعوده وغنيه وما تكونش فقيره. واحنا الغني بيحن على الفقير والحمد لله. معروف كده في مصر ان الغني بيحن على الفقير. والنبي بناخد بالنا من بعضينا. ايوه بنيجي في رمضان خد يا حاجه وانا قاعده ربنا خد يا حاجه ويدونا والحمد لله. والرز على الرز والسكر على السكر، وربنا يوسع عليهم ويسعدهم ويخلي مصر سليمه وحلوه. بس
مصر حلوه قوي. حلوه تقولي ايه لمصر كلها؟ حلوه، والنبي ربنا يجعلها مستوره، ربنا يجعلها عمرانه طول عمرها، ما فيش حد يخربها ابدا، واللي يخربها ربنا يخرب بيته، اللي يخرب مصر يتخرب بيته. بس احنا سايبين بلادنا واحنا بقالي 87 سنه. شوف انا ايه اللي قدامك دي 87 كان ولا 100 سنه، 90 سنه، 90 80 لا 90 لا زياده عن 90 كمان، والله زياده عن 90. انا جيت من اسيوط ما كانش معايا عيل ولا تيل، كنت لسه متجوزه يمكن ما كملتش شهرين متجوزه، وجابني يعني جوزي وجينا على هنا. حبيتي مصر؟ حبيت مصر، ما بلدي وعيالي، عيالي كلهم هنا في البيت ده اهو. 65 سنه في البيت اهو. سيد اهو اكبر واحد اهو، سيد اهو اللي بقول لك على السيد اهو. ازيك يا سيد؟ اخبارك ايه؟ ربنا يخليهم لك ان شاء الله يا اخويا، ربي يسعدك ويديك الصحه ليهم، ربي يسعدك. ودعواتك هي اللي نفعاهم، ولادك دعواتك ولادي ليهم هي اللي يا نفعاهم. رب يكفيهم شر المرض وشر الوحش وشر ولاد الحرام، يا رب يكفينا شر ولاد زي ما بتدعي لاولادك ادعي لمصر. ايوه ما انا بقول يا رب ينصرها مصر يا رب. عاوزين كل ام تدعي لمصر. عليك نور، ينصر مصر ويجعلها منصورة ويوسع عليها ويزودها تاني وتاني مش في الحاجة الوحشة، لا في الحاجة الحلوة. زي ما شفنا مشاهدينا الكرام، هذه الفقرة السيدة بتقول الحمد لله وهي مش طالبة حاجة، والقناعة كنز لا يفنى كما كان موجود على الشاشة، لكن بالطبع طبعا بتحتاج لرعاية صحية. وعشان كده احنا بنأكد برضو بنقول مسألة التأمين الصحي الشامل مهمة جدا جدا جدا. التأمين الصحي الشامل. معانا الأستاذ محمد حسنين رئيس تحرير البرنامج. برحب بسيادتك أستاذ محمد. اهلا بك يا استاذ جمال، واهلا بالساده المشاهدين معانا برنامج صوت الناس. الناس. وحالات مشابهة كتيرة، وعشان كده بنقول الجمعيات الأهلية ليها دور، وفي نفس الوقت وزارة الصحة لازم توفر تأمين صحي شامل لكبار السن. يعني يتعمل تأمين صحي للسيدات مثلا فوق ال50، طالما ان هي لا تعمل، بدل لما بتروح تاخد ورقة على نفقة الدولة او علاج نفقة الدولة، لا يبقى فوق ال50 على الاقل دول لهم تأمين صحي شامل. والله يا استاذ جمال، احنا لو هنتكلم عن كبار السن يمكن عايزين نقول في ناس كتير كبار السن بيعانوا. انت شفت الحالات دي؟ بيعانوا معاناة شديدة، سواء من مرض سواء من فقر. احنا اول حاجة يا فندم الدولة لازم يكون ليها دور ان هي اولا عندنا الحالات الكبيره يا فندم محتاجين لها حالتين، بنتكلم على جزئين فيها. الجزء الاولاني اللي هي حضرتك المفروض وزاره الصحه بترعى الناس دي رعايه كامله. يعني مش لازم ان انا اخد يكون سني وصل كذا عشان يبقى تبع التامين الصحي، لا. زي ما المنظومه الاخيره زي ما سياده الرئيس قال ورئيس الوزراء قال ان كل من هو على ارض مصر وما يقدرش يتعالج ده يتعالج على حساب الدوله. فهنا معانا الحالات اللي موجوده سيادتك دي، حاله زي الحاجه ام سيد دي، ست كبيره في السن وعايشه في رود الفرج، ست بتعاني من مرض ومن فقر، فهي يمكن حمد ربنا وشكر ربنا على النعمه، ولكن لابد من الدوله يعني تنظرهم بعين العطف شويه، ان على الاقل خالص لو راح مستشفى يلاقي علاجه، يلاقي حد يقابله، يلاقي اهتمام بيه، ان مش عشان هو ما عندوش ان احنا نبدا يعني وعشان هو ما بيطلبش انا اسيبه. تمام كده يا فندم. ولكن الجزء ده الجزء الاولاني من ناحيه الصحه، انما الجزء الثاني يا فندم احنا بنتكلم من الناحيه الانسانيه. المفروض دي ست كبيره في السن، اولادها كبروا او هي شفنا حالتها يعني ظروفها على قدها، احنا بنقول لابد من شؤون وزاره التضامن الاجتماعي، الشؤون الاجتماعيه لابد الناس دي ترعاها. يعني حضرتك دلوقتي الست دي تقريبا فوق 60 سنه او قربت على 70 سنه، المفروض يكون على الاقل لها معاش تتعايش منه. يعني حاجه دلوقتي يعني هنقول دي ما عندها يعني اولادها ان كانوا اتجوزوا او كبروا وزي ما شايفين حياتها بسيطه جدا. المفروض بقى الشؤون الاجتماعي او الضمان الاجتماعي يكون له دور ان يقدر يساعد الناس دي، مش لازم. طب يعني كيفيه حصر هذه الحالات بقى، هي دي النقطه. يعني ازاي يعني المفروض هم يروحوا للتضامن ولا التضامن اللي يروح لهم؟ والله يا فندم انا عايز اقول حاجه، التضامن يعني مش هيسال ومش هينزل ومش هيروح لحد،
ولكن احنا بنقول اللي شايف نفسه او شايف حالته محتاجه ان هو ياخد معاش شهري من التضامن الاجتماعي نظرا لحالته نقول الماليه اللي هي البسيطه، يبدا يلجا، هي اصليه كلها خطوات يا جمال بيه، بيلجا للشؤون الاجتماعيه اللي هي تابعه للحي اللي هو فيه، مثلا حي رود الفرج الست تلجا للشؤون الاجتماعيه بحي رود الفرج، هيطلب منها بطاقتها ويطلب منها حاجات بسيطه جدا وينزلوا يتحروا عنها ويصرف معاش شهري. معاش شهري ان هم يقوموا بهذا الدور. طبعا لازم. ما هو فندم احنا يعني سيادتك انا مش عاوز شغل الموظف اللي بيروح وبيستنى حد يجيله بعدين يقعد بعد كده يطنش وما ياخدش باله منه ويسيبه بالشهر وبالشهرين عبال ما يعملوا البحث. والله يا استاذ جمال احنا يا فندم احنا عايزين نقول، يعني انا بقول الموظف اللي بينزل ده او بيتحرى عنه او بيعمل له اجراءاته الورقيه كلها، هو ما بيدوش فيهاش حاجه. انا اسف ان انا بقول كده عن الموظف، ما ينفعش حاجه من جيبه، ولكن احنا قلنا في نفس الوقت هو بياخد اجره على هذا العمل. لازم يا فندم يأديه. ما هو انت يعني حضرتك بياخد اجر على هذا العمل. ما هو يتحرى عن هذه السيده ويدور على اللي زيها ويبحث لها عن مكان ويوفر لها ضمان اجتماعي. اصل سيادتك دلوقتي يا استاذ جمال، دلوقتي لو احنا قلنا دي ست بسيطه، ست على قدها خالص، ست فقيره محتاجه معاش تتعايش منه، دلوقتي لما انت لو هي وصلت لك او يعني هي وصلت للشؤون الاجتماعيه وانت قعدت تماطل فيها شهر واثنين وثلاثه، ده اخر باب بتخبط عليه الشؤون الاجتماعيه. يعني اخر باب ممكن نرعاها في مصر الشؤون الاجتماعيه. فلا بد ان يعني هما في نقطتين هم انت قلت اكدت عليهم، وزاره الصحه لازم تقوم بدورها والشؤون الاجتماعيه او الضمان الاجتماعي او التضامن الاجتماعي. الحالات دي يا استاذ جمال، الحالات دي يا استاذ جمال محتاجه رعايه وكتير كتير. بص فانا كتير، يمكن احنا ساعتها دلوقتي جبنا حاله بنعرضها على البرنامج او في بعض من القنوات بتعرض، ولكن في حالات الاف مؤلفه في الشارع ما حدش يعرف عنها حاجه. لابد الحكومه يا جماعه. معانا اتصال تليفوني. اتفضل يا فندم. السلام عليكم. السلام عليكم. معانا اتصال تليفوني. معانا اتصال تليفوني. في حد؟ السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا. اتفضلي يا فندم. الله يخليك، ازي حضرتك يا اخوي؟ اهلا وسهلا. ايه مشكلتك يا حاج؟ انا كنت اتصلت بحضرتكم الاسبوع اللي فات. طب فكريني انت اسمك ايه؟ انا اسمي نجوى. اهلا، ازيك يا مدام نجوى؟ بالفعل احنا ان شاء الله يبارك لك يا اخويا. اهلا. اولاد الحرام. انت كنت بطالبه ان انت اي سكن في اي مكان. انا كنت مقدمه بقالي 4 سنين. استاذ محمد حسنين معانا. كنت مقدمه ومعايا الورق بقالي 4 سنين، معايا الوصل اللي انا كنت دافعه ابوه حاجات بسيطه بس. خليكي معايا ولا حد سائل فيا. استاذ محمد هحكي لك على اللي حصل. هو معاه الاسم. مدام نجوى اهلا بيك. رحت جهاز مدينه 6 اكتوبر على ما السلام عليكم يا اخوي. عليكم السلام، ازيك يا حاج؟ الله يخليك يا اخويا، الله يبارك لك ويكفيك شر ولاد الحرام يا رب. احنا بس بنفكر المشاهد ان حضرتك اتصلت بينا الحلقه اللي فاتت علشان انت كان عندك مشكله في السكن وجوزك والله وجوزك كان بيتعاطى المخدرات وانا اتطلقت منه ومعايا جوز صبيان وقاعده بيهم بعلمهم وبشتغل يوم في البيوت ويوم في مصنع مكرونه وهنا شويه وهنا شويه وحياتي متلطشه خالص. تمام. احنا يا حاجه والنبي ان شاء الله يبارك لك. وكنت مقدمه على شقه من 4 سنين ولا حد سال فيا ولا ادوني، كنت دافعه 75 جنيه ولا ادوني ال 75 ولا من 4 سنين حد سال فيا. رحت الوزاره ورحت اللي هي الشؤون اللي هي في الجيزه والشؤون الاجتماعيه ودخت السبع بقضي على 4 سنين ما حدش قال لي انت فين ومرميه بعيالي. عند واحد غفير والله، هو ومراته قاعده عندهم في اوضه زي العش طول الليل، والله الفيران تجري على راسنا. طب انت يا حاجه اتصلت بينا الاسبوع اللي فات واحنا فعلا بالفعل خدنا. والنبي ان شاء الله يبارك لك يا اخويا ويبعد عنك ولاد الحرام ويكفيك شر اللي يأذيه. اسمعيني يا حاجه عشان بس اوصل لك الرساله اللي احنا وصلنا. انت الاسبوع اللي فات اتصلت بينا عشان مشاهده. اتصلت بيكم يا اخويا. واحنا حضرتك خدنا شكوتك وانت حضرتك مقيمه في 6 اكتوبر. احنا خطبنا الجهات المسؤوله بمحافظه الجيزه وخدنا بياناتك من الكنترول واحنا ناشدناهم ان حالتك ينزلوا يعملوا عندك، هنقول هيتحروا عن حالتك وهم هينزلوا لك ان شاء الله في مكانك، وان شاء الله يبقى في رد وفي ان شاء الله في خير الفتره الجايه. فان شاء الله شكرا يا حاجه. والنبي ما تنسونيش ان شاء الله يبارك لك ويكفيك شر ولاد الحرام. الاسبوع القادم ان شاء الله يكون في يعني رد ان شاء الله سريع، لان احنا يهمنا الرد السريع. موضوع مهم جدا، موضوع عدم وجود مأوى خصوصا للسيدات، ده برضو يخش في النقطه دي. يمكن سيادتك ده برضو يمكن دي من ضمن الحالات اللي احنا حضرتك بنتكلم عنها. يمكن الفقره الاولانيه كانت ست كبيره، الفقره دي يعني يمكن هنفكر مشاهد معانا النجوى كانت اتصلت بينا سيادتك ان هي برضو كان يعني التفكك الاسري ده والفقر مع التفكك الاسري كان جاي من سيادتك، جاي نتيجه تعاطي المخدرات. جوزها كان بيتعاطى مخدرات ومن هنا ابتدى يعني المخدر بيحطه في وضع غير طبيعي،
فابتدى يبقى عنده مشاكل داخل الاسره، الست انفصلت اتطلقت، عنه. انفصلت وبقت عندها ولدين وعايشه زي ما حضراتكم سمعتم ان هي عايشه في بير سلم. لكن احنا بنوعدها ان احنا نشدنا محافظه الجيزه ان شاء الله هينزلوا يا جوز جمال يتحروا عنها وينزلوا يعملوا لك يعني بحث اجتماعي، وان شاء الله يكون في الفتره الجايه نتيجه ايجابيه لصالح حضرتك. اتفضل. مشاهدينا الكرام، زي ما بنقول انه نتيجه لوجود يعني زياده كبيره في عدد السكان وعدم وجود فرص عمل متوفره، البعض يعني ما بيتعبش نفسه على اساس ان هو يروح يدور على فرصه عمل حقيقيه يحصل منها على لقمه عيش او احتياجاته من طريق شريف، فبيلجأ إلى استخدام وسائل غير مشروعة، سرقة، عصابات سطو مسلح أو غير ذلك. هنا بيأتي دور الشرطة اللي هي المفروض أن هي بتؤمن المجتمع ضد الجريمة. هنشوف هنا يعني نموذج من النماذج الكتيرة اللي بنقدمها للشرطة المصرية في دورها في حفظ الأمن والقبض على التشكيلات العصابية والسطو، تشكيلات السطو المسلح من شبرا الخيمه ومن محافظه القليوبيه. استاذ محمد، هنشوف الفقره دي مع شرطه. طب اسمح لي يا استاذ جمال بس هننوه عنها بسرعه عشان نشوفها على الهواء. الفقره دي سيادتك عصابتين تعدي على المواطنين في الشارع سطو مسلح، دي كانت حضرتك من مركز شرطه بنها القليوبيه، وان شاء الله دول كانوا عصابتين والمركز تمكن من القبض عليهم، وتقريبا كان هم يعني كانوا عملوا عديد من الاجرام في الشارع، ولكن بفضل ربنا يقظت راجل مباحث مديريه امن القليوبيه قدروا يضبطوا الجناه في فتره قليله. فرقه صغيره ان شاء الله مع المزيد من التوفيق. نشوف الفقره وكيف تم القبض على الجناه في مساله السطو المسلح في هذه الفتره. أي سنس. ده مش ساقع، ده انا زعلان من الصوت اللي طلع على الهوا وصوتنا اللي طلع سمعوه فوق واحنا قاعدين نتكلم. المفروض ان احنا قاعدين بنتكلم ولسه ما طلعش البرنامج. سمعنا يا عم الحاج، سمعنا يا احمد. شاور له يا عم انا زهقت. متهم في اسم مركز شرطه زكي قضيه سرقه بالاكراه وسطو يا عم احمد. ايه السلاح يا عم؟ سمعونا يا جماعه، يا حرام عليكم يا جماعه، احنا برضه عاوزين نسمع. بندقية يا باشا، بندقية مش بتاعتها يا باشا، جايبها من واحد اسمه احمد صابر. اليوم بكام؟ 500. انت لميت كام في شغلك في الشارع كده؟ انت عارف الموضوع؟ يا باشا تعرف عليك؟ محمد، قول لي انت النهارده عارف انك موجود في مركز شرطه بنها، تهمتك ايه؟ القتل والسرقة والإكراه. ادوك كام في اليوم؟ 300 400. اشتغلت معاهم كام يوم؟ هي مرة واحدة دي. المره دي خدت فيها كام؟ سمعنا يا احمد، سمعنا. تعرف عليك؟ احمد بدر عبد الحميد. سنك قد ايه يا احمد؟ 23 سنه. تشتغل ايه يا احمد؟ على ونش. انت عارف النهارده انت متهم بايه يا احمد في مركز شرطه بنها؟ في قضيه قتل. ده عيبنا ولا عيبكم انتوا؟ احمد كان معاك سلاح، السلاح اللي كنت بتستعمله بتثبيت بيه المره في الشارع. ايه السلاح اللي كان معاك؟ سيادة العقيد عادل محروس، اهلا بيك يا فندم. يا اهلا وسهلا بصوت الناس والقاده الجماهيريه صوت المذيعين على الهواء في مصر كلها. من داخل مركز شرطه بنها تم ضبط تشكيل عصابي، ويمكن احنا عرفنا من السيد المدير ان التشكيل ده كان مسبب خطوره داهمه في القليوبيه. اشرح لنا سيادتك تم ضبطه ازاي؟ هو الحمد لله في ظل توجيهات السيد اللواء وزير الداخليه والسيد اللواء مساعد الوزير مدير الامن بسرعه ضبط الجناه اللي بيسيطروا على النشاط الاجرامي بتاعهم المتفحش في هذه المنطقه من خلال نفوذ استخدام الاسلحه الناريه بيروعوا الامنين في المنطقه. فتم اختار مركز بنها بوجود مشاجره بين طرفي اطراف خارجه عن القانون. السلام عليكم يا جماعه، ما في صوت على الهواء جوه ليه؟ انا بتكلم انا دلوقتي على البتاع. طب اقفل. طب اقفلوا الصوت من عندك. ايوه
امال بيسمعوه بره ليه؟ بقول تشكيل جديد او حديث مستحدث في الجريمه، ولكن المسجلين معروفين لدى الداخليه. لا طبعا في بدء الامر طبعا ما بيكونش معروف التشكيل اللي بيرتكب اي جريمه، ما بيكونش معروف لدينا، ولكن لما بنيجي نعمل فريق بحث عشان نعرف اطراف التشكيل ونشوف الاعلام بعد ده متخصص في السيارات، سواء السيارات او الموتوسيكلات. انا متاكد ان هي 3. انا شايفها 3 في هذه المنطقه. عسل يا بابا، عسل بابا. البلاغ من ناحيه المتوفي ومن ناحيه المصاب، فوجدنا ان دول كان بقول لك انا زي 3 هيحاسبوكوا على الرابعه. بيمتازوا بالذكاء طبعا، انهم بياخدوا من هذا المكان. طب اسال بتوع الاعلانات برضه الهادئ ان هو ملاذ للجريمه بتاعتهم، لانه بيقدر في خلال هذا المكان سواء سطو مسلح مشكله ايه في الفضائيات؟ موتوسيكل او على لا يكون حد سامعني دلوقتي. ياخد هذا اقفل يا عم الصوت يكون حد سامعني. كغنيمه ليه، لا. وبعد كده بيجي يعاود من خلال لو وجود هاتف محمول يتصل بصاحب السياره ويراقبه على الفظيع طالع بره على الهواء. الناس كلها بتتصل بينا كبير 3 مرات الصوت على الهواء بره في الاستوديو، بعدين يقول لك حصل جوه. المذيع بيعمل تيست جوه في الاستوديو وسامعينه على الاغاني اللي بتتذاع على سنه كام سنه؟ 22 سنه. اشتغل ايه؟ كهرباء. انا سامع صوت المذيع جوه. امال ايه موضوع البندقيات اجرتها لهم؟ اجرتها لواحد اسمه ايمن. لا لسه ما بدأنا احنا. 500 جنيه في مده قد ايه؟ في اليوم. يعني انت شاري بندقيه بتاجرها، يعني العصابه الصوت المصالح دي بيأجرها منك ب 500 جنيه في اليوم؟ ايوه حد ساعتك. خدوها منك كام يوم؟ 4 مرات. يعني بيستلمك من دلوقتي تديله 500 جنيه. ايوه. انت بتتاجر بالشال في السلاح بس؟ لا يا باشا. امال البندقيه دي ايه؟ دي كان واخد فلوس من واحد، كان واخد فلوس مني فما ادانيش الفلوس، راح مديها لي. النهارده ليا لقاء مع السيد العقيد عبد الله جلال، مفتش مباحث شمال قلوبيه. اهلا وسهلا يا فندم. يا ريت سيادتك نشرح للمشاهد يعرف برضه مدى المجهود اللي بتقوم بالداخليه. بسم الله الرحمن الرحيم. هو زي ما حضرتك قلت ان في تم ضبط تشكيلين لتخصصه في السير بالاكراه سواء العربيات او الدراجات البخاريه. كان مركز بنها حوالي الساعه 7:30 بوجود مشاجره في منطقه مقابر السطحه ديت في منطقه حدوديه ما بين مركز بنها ومركز مينا القمح محافظه الشرقيه. علشان منطقه حدوديه بتبقى يعني المسجلين او الناس اللي ذوي النشاط الاجرامي بتستسهل المنطقه دي بحيث بتبقى بعيد عن مركز بنها او بعيد عن مركز مينا القمح، بتبقى زي ما بيقولوا ساقطه في الحسابات. اتبلغ في اطلاق عياده ناريه وفي مصاب وفي متوفي. على الفور تم الانتقال صحبه السيد رئيس مباحث المركز والساده الضباط مباحث المركز والسيد العميد مأمور مركز بنها. بالفحص تبين وجود احد المصابين اللي هو محمد ناجي، وفي كان واحد متوفي على طول اتحدد ان هو محمود طاحون. تم اختار سيد اللواء مساعد وزير مدير الامن بالواقع اللي سيادته امر بتشكيل فريق بحث لضبط اعضاء التشكيل والسلاح المستخدم في الواقع. تم تشكيل فريق بحث اشرف عليه السيد اللواء مدير اداره البحث الجنائي وبرئاسه السيد العميد رئيس قسم البحث الجنائيه، وضم ضباط مباحث مركز بنها وضباط مباحث فرقه الشمال. في تطبيق خطه البحث تبين ان هو في تشكيل اساسي كان سابق في منطقه المقابر بحيث يسري على السيارات او الدراجات البخاريه والمواطنين بالاكراه. في تصادف وجود التشكيل الثاني اثناء مروره في المنطقه بتاعت المقابر. حصل تعامل اطلاق نار، اصيب احد الافراد وتم وفاه الشخص الاخر. تم تحديد عناصر التشكيل وتم ضبطهم جميعا وتم ضبط سلاح المستخدم. تم تقنين الاجراءات بالعرض على النيابه، اتحبسوا 4 ايام. هل سيادتك التشكيلين اللي حضرتك تم ضبطهم هل دول معتدين في الاجرام او مسجلين لدى مباحث القلوبيه، ولا دول حضرتك يعني احنا زي ما نقول يعني بالبلدي كده طالعين جداد او يعني نقول تشكيل جديد؟ هو يعتبر تشكيل جديد، هم يعني بقالهم حوالي 10 ايام في النشاط بتاعهم، وعشان كده كان في يعني في البدايه كانت صعوبه تحديدهم. في المنطقه ديت ان العيال دي مالهاش معلومات جنائيه كافيه ومالهاش سوابق واتهامات، فعلشان كده كانت العمليه مبهمه سنه. لكن تم التحديد وتم ضبط المتهمين وتم ضبط السلاح المستخدم. هل دول سيادتك جت عليهم بلاغات بعد القبض عليهم؟ لا، هي في كان قبل القبض عليهم ان هم دلوقتي كان في طبعا في 6 بلاغات سرقه بالاكراه
5 درجات بخاريه قصيره، والعيال اعترفوا بارتكاب الواقعه، والمجني عليهم وتعرفوا عليهم، وتم تحليل محاضره مستقله بالواقع. طب يا فندم سيادتك بعد انتوا كرجال مباحث اكيد طبعا ما شاء الله شغلكم يعني في فراسه، وراجل مباحث دايما عنده يقظ في شغله. هل سيادتك بعد ما قبضتوا على الناس دول هل اكتشفتوا جرائم اخرى كانوا عملوها قبل الضبط عليه قبل القبض عليهم؟ ما هي دي ال6 جرائم. ما انا قلت سيادتك ان هم بمناقشتهم احنا دلوقتي لما ظبطنا التشكيلات احنا بنبتدي نعرف السلاح جايبينه منين، بيأجروه ولا سلاح هم شارينه اصلا، في بلاغات ارتكبوها قبل الواقعه ايه، هم كانوا ارتكبوا 6 وقائع وتم تحرير محاضر بيها، والمجني عليهم وتعرفوا على المتهمين. هل سيادتك في اسلحه مضبوطه معاهم اثناء القبض عليهم؟ في 2 سلاح آلي وفرد خرطوش وسنجه سلاح ابيض. النهارده هنشوف مع حضراتكم التشكيل السطو المسلح اللي تم ضبطه في دايره مركز شرطه بنها. نتعرف عليك؟ نور الدين اشرف المغاوري الغريب. سنه كام سنه يا نور؟ 19. انت موجود هنا في الاسم وتم ضبطك ليه؟ ممسوك بسنج. بالسنجه، كنت بتعمل ايه بالسنجه؟ بسرقة بالإكراه. سرقة بالإكراه. انت اتمسكت فين وكنت دورك ايه وكنت بتعمل ايه تحديدا لما تم ضبطك؟ حضرتك احنا كنا في بلد أرياف، وطلعت علينا برضو ناس معاهم سلاح وبيسرقوا بالإكراه واتخانقنا مع بعض. تشكيل تاني يعني انتوا 2 تشكيل تم ضبطكم، انتوا تشكيل اولاني ولا انتوا تشكيل تاني؟ لا أولاني. انتوا تشكيل اولاني كنتوا موجودين بتسرقوا. أيوه. انت كان دورك ايه بقى في التشكيل في السرقة؟ هو حضرتك أنا كان معايا سلاح أبيض وإحنا اتخانقنا معاه. يعني ايه سلاح ابيض عشان المشاهد اللي بيشوفنا، يعني ايه سلاح ابيض؟ سنج. سنج. طيب اتعرف عليك؟ محمود ابراهيم سليمان. محمود انت عارف انت هنا موجود في مركز شرطة بنها النهارده، مقبوض عليك ليه؟ ايوه عشان كنت بسرق انا ونور. تشكيل عصابي سطو مسلح. تمام سيادة. طب انت اشرح لي انت كان دورك ايه وتم ضبطك ازاي وايه السلاح اللي كان معاك؟ السلاح اللي كان معايا بندقية آلي. بندقية آلي، بتعمل بيه ايه البندقية الآلي؟ احنا بنسرق بيها. ايه اللي خلاك اتجهت للنشاط الإجرامي؟ هي ظروف بتسوق الإنسان والشيطان بيركب دماغ الإنسان على طول. أحمد سنك كام سنة؟ 19. تشتغل إيه؟ دوق سيارات مع أبوي. إيه اللي خلاك تتجه للنشاط الإجرامي؟ والله شغال كده وخلاص. طب أنت بتكسب كام في دوق السيارات؟ عادي يعني 50 جنيه في اليوم. طب 50 جنيه أنت مش متجوز ما بتكفكش ال 50 جنيه؟ كفيني. طب ما إيه اللي خلاك وصلت للمرحلة دي؟ جت كده. أنت عارف جت كده دي هتوصلك للسجن؟ أنا عارف. تعرف عليك؟ محمود صبحي محمدي. سنك كام سنة؟ 23. تشتغل إيه؟ في الفراخ وكده. يعني في محل فراخ؟ لا في عنابر، مزارع فراخ وكده. بتاخد كام في الشهر؟ باخد 1300 جنيه. 1300 جنيه بيكفوك 1300 جنيه؟ بيكفوا. انت متجوز؟ لا انا خاطب. طب دلوقتي انت بتاخد 1300 جنيه يعني رقم انت دول بيكفيك. طب امال ايه اللي خلاك تتجه للنشاط الاجرامي؟ يا باشا زي ما محمود قال لك كده، انا كنت رحت وديتهم وما اعرفش اي حاجه. وديتهم فين؟ وديتهم على الطريق عادي. يعني انت معاك عربيه ولا معاك ايه؟ لا معايا المكنه بتاعتي. معاك مكنه. بس. انت مسجل؟ لا يا باشا ولا اي حاجه خالص. اول مره تتمسك في اسم الشرطه؟ امسك انت عارف الجريمه اللي انت فيها دي؟ عارف هي صعبه. اخر ضحيه كانت معاك وسرقتوا منه ايه؟ هو يا باشا احنا ما سرقناش، احنا اختلفنا احنا وتشكيل تاني. اختلفتوا على ايه؟ يعني هما برضو كانوا وقفوا قطروا في طريقنا وضربوا علينا نار وواحد من صاحبنا مات. اختلفتوا على اللي يقف في المكان ده يثبت. المكان لا احنا معديين بظروفها وهم طلعوا علينا. ضربوا واحد صاحبنا بالنار. وده مات؟ ايوه. والتاني؟ لا هو واحد بس اللي مات. في واحد مصاب؟ لا هو واحد بس اللي مات.
اللهم مالك الظالمين بالظالمين. من مديرية أمن القليوبية تحديدا من مركز شرطة بنها محافظة القليوبية تم ضبط عدد 2 تشكيل عصابي سرقة بالإكراه. سرقة بالإكراه للمرة بالشارع أو تثبيت أصحاب السيارات والتفاوض مع المجني عليهم لرجوع سياراتهم مقابل مادي. اسمحوا لي نرحب بالسيد الرائد أمير القومي رئيس مباحث مركز شرطة بنها وتعرف عن سيادته كيف تم ضبط التشكيل. أهلا وسهلا أمير بيه. اهلا بحضرتك استاذ محمد. سيادة تشكيل عصابي اسمح لي ازاي تم ضبطه؟ بالانتقال والفحص تم العثور على جثة مزجعة على الأرض فيها أثر طلق ناري في الرأس. في الأول الجثة كانت مبهمة، بعد فترة تبين أن الجثة لشخص يدعى محمود سيد إمام عبد ربه طاحون، ده عنده حوالي 19-20 سنة، ده طالب وده عاطل ومقيم عزبة الحرس الوطني دايرة اسم أول شرطة بنها. في الحقيقة بالفحص وبإجراء التحريات السرية أمكن التوصل من خلال فحص خط سير المجني عليه وخط سير رفقائه وتحديد دايرة علاقاته والمترددين عليه في محل سكنه، أمكن التوصل لأنه بيرافقوا مجموعة من ذوي السمعة السيئة من المشهود عنهم اقتراف وقائع السرقات بالإكراه. بالفعل تم تحديدهم وتم إجراء تحريات السرية وتسطير محضر بالإجراءات العرض على النيابة العامة، تم استصدار الإذن اللازم، تم ضبط أحدهم المدعو نور الدين أشرف المغاوري، ده عنده 19 سنة، ساكن في كفر الجزار. بمواجهة المدعو نور جاء في معرض أقوال المدعو نور إن هو والمجني عليه اتفقوا على تكوين تشكيل عصابي بالاشتراك مع آخرين من ضمنهم المدعو محمود أحداث على تشكيل عصابي. حازوا وأحرزوا بالذات والواسطة أسلحة نارية وذخائر حية بدون ترخيص، كان معهم بندقية آلية وكذا أسلحة بيضاء اللي هي السنجة اللي كانت مع المدعو نور. تخصص في سرقة المواطنين كرها بالطرق الرئيسية والفرعية والاستيلاء على متعلقاتهم الشخصية وسياراتهم والدراجات البخارية، ثم إعادة التفاوض عليها من خلال المكالمات التليفونية من عبر الهواتف المسروقة من المجني عليه. في الحقيقة التشكيل الثاني تم تحديده بالفعل، ده كان كامن في منطقة المقابر نفسها، كامن داخل المقابر. كلا التشكيلين كان يلجأ لمنطقة مقابر السطحة باعتبارها منطقة هادئة ويعتريها الظلام الدامس كملاذ لي. أمكن تحديد التشكيل الثاني. التشكيل الثاني ضم 4 كان من ضمنهم مصاب بطلق ناري بالفخذ الأيسر المدعو محمد ناجي جمعة خضري، هم معديين. كلا التشكيلين اصطدم بالآخر، حاول كل تشكيل مستعينا بالأسلحة النارية والذخائر الحية التي كانت بحوزته بمسرح الواقعة أن يفرض سطوته الإجرامية على الطرف الآخر، فبادر كل التشكيل الآخر بإطلاق وابل من الأعيرة النارية أدت إحداها من إصابة فلان وفلان. اهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام. زي ما شفنا في الفقره السابقه
يعني حاجة تحزن بجد. مجموعة من الشباب المفروض ان هم شباب بيتطلع للمستقبل، شباب زي الورد لسه بصحته ولسه بكامل طاقته، ومع ذلك بيشوف اسهل الطرق للحصول على المال الغير مشروع، عاوز يعمل مكسب بسرعة، وفي الاخر بيؤدي 8 من الشباب يعني خلاص انهارت الأسرة بتاعتهم كلها. اللي متجوز منهم طبعا مراته هتدور على شغل تانية، إذا كان عنده أطفال هيتيتموا ولا يروحوا يعملوا إلا إن في واحد مات منهم. يعني حاجة تحزن. الشباب اللي المفروض اللي هو يبحث عن العمل في ظل وجود عمل، مصر مليانه عمل. وهديكم مثال بسيط جدا، الاخوه الصينيين اللي مالين البلد بيجوا يشتغلوا هنا، بلاش الاخوه السوريين اللي جم والعراقيين فتحوا محلات واشتروا مصانع وعملوا شغل ومشغلين. عندنا لا يقل عن 200-300 الف واحد عراقي وسوري موجودين دلوقتي حسب الاحصاءات وربما اكتر، لقوا شغل وبيشتغلوا. اذا العمل موجود. واحد كاتب بالفعل بيقول انه وجود السوريين والعمل اللي بيشتغلوا بيه والعراقيين بيدل 100% ان مصر مليانه فرص عمل، لكن ندور ونشتغل مش نبحث عن الجريمه اللي بتؤدي لانهيار الاسره، الاب اللي هيموت ولا الام اللي هتموت ولا الزوجه اللي مش هتلاقي شغل وهتنزل بقى وتنحرف هي كمان عشان تطعم اولادها. استاذ محمد حسنين بصراحه التقرير رائع جدا ولكن في النهايه محزن. خلينا يا فندم نقول ان الجريمه لا تفيد. دلوقتي سيادتك حضرتك قلت ان اخطر دول 8 افراد تشكيل عصابي سطو مسلح بداية مركز بنها، حضرتك سنهم لا يتعدى ال 26-28 سنة. يعني 8 كل واحد فيهم المفروض من المسؤول عن أسرة. يعني هنا بندمر 8 أسر. دول سيادتك دلوقتي سطو مسلح في الشارع عفوا يبدأ يثبت المرة، يسرق بالإكراه، ممكن يقتل حد. يمكن الستة دول حضرتك لما في حالة القبض عليهم اشتبكوا مع بعض العصابتين وفيهم واحد مات. كده أسرة اتدمرت بسبب التيتم الاولاد بقى حضرتك احنا لو قلنا بدايه الجريمه من هنا بتبدا بتعاطي المخدرات. اكيد ال8 دول حضرتك فيهم بدايه الانحراف ليهم تعاطي المخدرات. حضرتك تعاطي المخدرات واصحاب السوق بيوصلوا للجريمه. حضرتك دلوقتي زي ما شفنا مع مفتش مباحث مباحث شمال القلوبيه العقيد عبد الله جلال، سيادته قال ان اغلب اللي بيتم ضبطهم في السطو المسلح والسرقه بالاكراه بيكونوا متعاطين مخدرات. ده بدايه الهلاك. هنا هنقول بدايه تعاطي المخدرات يا استاذ جمال بيبدا تفكك الاسري. دلوقتي دول لو خدوا احكام، دلوقتي دول فيهم ناس اذوا ناس كتير وموتوا ناس كتير، ولكن في بلاغات عديده جت بعد ما تم ضبط عليهم مديريه امن القلوبيه. انا في الحقيقه يا استاذ جمال بوجه الشكر للساده ضباط مديريه امن القلوبيه على راسهم السيد اللواء محمود يسري مدير امن القلوبيه على يقظه رجل المباحث في دايره بنها. هنا الساده دول 8 عصابه ضبط عصابه سطو مسلح 8 كانوا عاملين رعب للشارع في دايره بنها، سرقه بالاكراه وبلطجه وسطو مسلح، وفي بلاغات عديده اتقدمت فيهم حضرتك بعد ما تم القبض عليهم. هنا هنقول لكل واحد فيهم انت استفدت ايه؟ انت دمرت اسرتك، اتسجنت. لو انت مش متجوز عندك امك وابوك يبقى يعني انت دمرت اسره. لو انت متزوج عندك بيت خلاص بقى فيه انحلال، اما الزوجه تطلب الطلاق او تطلب منك الخلع وانت بتقضي عقوبه الجريمه. هنا لو عندك اطفال هتبقى اطفال مشرده. انت هنا الجريمه والجمال احنا لازم حضرتك انت قلت في بدايه الحلقه بس ده بيدق ناقوس الخطر. ناقوس الخطر يعني بمعنى ايه؟ ان في شباب زيهم كتير. يبقى مين اللي يقوم بقى بموضوع الدراسات احنا عندنا المركز القومي للبحوث الاجتماعيه والجنائيه المفروض مركز كبير وعامل دراسات، وعندنا اساتذه الاجتماع في كليات في كل كليات مصر، كليه الاداب اساتذه اجتماع يعني كتير جدا. طب ايه يا جماعه؟ ما فيش حلول؟ ما نقدرش نوعي الشباب ده؟ ما فيش طريقه لدراسه الحالات دي ونقول للناس ازاي يبعدوا عن هذه الطرق؟ خلينا يا فندم نقول المسؤوليه هنا مشتركه. المسؤوليه مشتركه. اول حاجه انا بقول الاسره رقم 1. انت فين الاب والام؟ طبعا دول شباب لسه شباب صغير. دول سيادتك لابد ان يكون عليهم رقابه من الاسره او الاهل، يشوف ابنه فين ورايح فين وجاي منين ومين صحابه، يعني مين الناس اللي بيتحرك معاهم، يعني بيسهر مع مين، بيذاكر مع مين، شغله مع مين. لابد ان يكون الاسره ليها دور كبير قبل ما نقول دور الرعايه ونقول اسم الشرطه ونقول المسؤولين ونقول الحكومه. لا، الاول هنا احنا عندنا يا استاذ جمال الاسره ليها دور كبير.
انت راقب ابنك، شوف تصرفاته ازاي، معاه فلوس جابها منين، بيخرج بيه يرجع الساعه كام. الاسره ليها دور كبير لمراقبه ابنائهم. ايه رايك ان شاء الله في الحلقات القادمه ان احنا نروح لمركز القومي للبحوث الاجتماعيه الجنائيه لاساتذه الاجتماع ونشوف والحالات دي موجوده، وهل في دراسات بتتم على الناس ديت ولا لا؟ لان السجون مليانه من الناس دي. احنا مش عاوزين حد يبقى في اي سجن، احنا عاوزين الناس كلها تشتغل وتعيش وتبقى كده يعني تشتغل بما يرضي الله، وربنا بيرزق. مش لازم ان انا انحرف واسرق وارتكب جنايه عشان اجيب دخل، لا ده الشغل موجود يا جماعه. استاذ جمال حضرتك يمكن قلت برضو، يعني حضرتك يمكن نوهت عن نقطه، ما احنا عندنا في اخوه سوريين جم من مصر بقى دلوقتي داخلين والعراقيين وبيفتحوا محلات، والصينيين حضرتك، ما هو يعني كله بيشتغل، البلد فيها شغل. معنى ذلك ان ممكن تخبط عليها برزق وربنا يفتح لك يديك الرزق، يبعت لك رزقك. انما التكاسل والتواكل والمخدرات واصحاب السوق هو ده بيوصل النتيجه دي يا فندم. وفي نفس الحاله بنقول اذا كان عندنا الحالات دي اللي هي بتقوم بتسرق، احنا شفنا في بدايه الحلقه الست الطيبه الغلبانه اللي يا دوبك عندها قوت يومها وعايشه ومبسوطه وبتقول القناعه كنز لا يفنى. طب يا جماعه يعني احنا عاوزين الوسطيه ويبقى الانسان كده راضي بما يرزقه الله ويشتغل ويبذل مجهود وربنا بيرزق الناس. يعني طبعا احنا كان عندنا فقره ثالثه المفروض يبقى معانا النهارده الاستاذ اسلام حمدي ابو طالب والاستاذه اسراء احمد، كانوا الاثنين موجودين معانا، والمفروض ان هم هيشاركوا في فقره عن المشاكل اللي ممكن تقابل الانسان في بدايه حياته. لكن طبعا احنا يعني ما قدرناش نستضيفهم في هذه الحلقه، وعلى اساس ان هم بنقول لهم يعني الف مبروك. هم طبعا قالوا في حفل زواج، فقالوا احنا خليها الاسبوع الجاي او اللي بعدين ان شاء الله. هو احنا كان معانا فقره معانا فيها ضيف الاستاذ اسلام حمدي ابو طالب، والمفروض كنا هنتكلم عن السياحه وبدايه الحياه، وازاي الواحد يبدا حياته. وهو راجل كان بيشتغل في السياحه وكان عنده تجربه كان هيحكيها، والسياحه تعطلت ومع كده ما انحرفش، لا اشتغل دور على شغله ثانيه. وسنه حضرتك برضه احنا في سن الشباب يعني دلوقتي يعني هو دور على شغله ثانيه اسلام لغايه لما بدات السياحه تعود مره ثانيه مع الاستقرار والامن اللي موجودين في مصر الحمد لله. فالراجل رجع ثاني يشتغل في كنا الشغل. جايبين الاستاذ اسلام حمدي ابو طالب كتجربه من الشباب، نموذج، ولكن هو للاسف النهارده ما قدرش يكون موجود معانا. احنا بنبارك له. لا مش بالاسف، هو بالعكس، هو يعني سعادته. هو الراجل بنقول له ايه؟ بنقول له الف مبروك. هو الراجل يعني هيتجوز ان شاء الله، هيكتب كتابه بكره او شبكه مش عارف، فبالتالي هو اعتذر. الف مبروك على الزفاف السعيد استاذ اسلام ابو طالب والعروسه اسراء احمد اسلام. شكرا فندم. طبعا احنا بنقول مره ثانيه ومره ثالثه، احنا المفروض يا جماعه نربي اولادنا على القناعه. زي ما شفنا الفقره الاولى كانت الست بتتكلم عن القناعه استاذ محمد، ونربي اولادنا على ان هم يبحثوا عن عمل شريف حتى لا يكون مصيرهم في النهايه خلف الاسوار. يا استاذ جمال احنا عايزين نقول يا جماعه الحكومه مش هتعمل كل حاجه. انا كرب اسره اراقب ولادي، ابني بيشتغل فين، ابني بيجي يكسب كام، معاه فلوس منين، مين صاحبه. اصحاب السوق دلوقتي كتير، ولكن يا استاذ جمال لو احنا دلوقتي حبينا نتكلم على الشباب العاطل في الشارع كتير، ان بيستسهل دلوقتي. انا لو واحده، انا راجل عندي شغل او في شركات تانية يقول لك انا عايز عمال، دلوقتي في اجر العامل وصل 100 جنيه ومش لاقي عمال. يعني اجر العامل وصل 100 جنيه وفي ناس بتتشرط، تلاقي العامل اللي قاعد في الشارع تقول له تعالى اعمل شغله يقول لك عاوز 150 جنيه. طب يا عم اعمل وممكن ما يشتغلش سيادتك، ما يشتغلش. طب تعالى اعمل الشغله دي، يعني حضرتك هو ممكن ربنا هيرزقك في شغله ثانيه. لا هو حضرتك ممكن عنده استعداد هو يفضل قاعد اسبوع او 10 ايام ما يشتغلش، بس هو حاطط لنفسه رقم معين، انا ما اشتغلش اقل من 150 جنيه. فبالتالي ده بيؤدي لانتشار الجريمه، احنا مش يعني في صوت الناس هنأكد ان شاء الله في الحلقات القادمه يا استاذ محمد على موضوع المخدرات والحبوب وتناول الحبوب اللي بتخلي بعض الناس حتى اللي شغالين. بص جمال يعني سيادتك شباب يعني شوف حتى الناس اللي شغاله في شغلات كويسه في اعمال كويسه بتلاقي بيتعاطى الحبوب دي بيبدا يهمل عمله وينحرف. انا سيادتك انا يمكن هنقول شوف الشباب سنهم قد ايه. في احدى الشركات الكبرى في مصر بتقوم بتحليل دوري للموظفين كل شهر، وانا عرفت ان الشركه دي فصلت عدد كبير من الموظفين في مصر. ايوه يا فندم، شركه كبيره معروفه، يعني عاوزه تخلي كل اللي شغالين عايزه تحافظ على مستوى الانضباط داخل العمل. فوقوا عملوا يعني كاداره قالوا ان احنا هنبدا نحلل لكل الموظفين. فوقوا باغلب الشباب السن الصغيره يا استاذ جمال دول بيتعاطوا المخدرات. بالتحليل ده كل شهر بيبدا فصل مجموعه انه متعاطي مخدرات، فاذا ممكن يسبب له اي مشكله في العمل، فبالتالي يقدر. يعني اذا انتبه ايها المواطن العزيز المشاهد الجميل، انتبه انه في حملات دلوقتي في بعض الشركات
بتقوم بعمل فحص دوري لدم اللي شغالين عندها، على اساس ان تشوف انه في يعني مخدرات ولا لا، مش فقط بس لسائق السيارات النقل ولا سائق السيارات الملاكي اللي بتم حملات دلوقتي موجوده، ولكن حملات ايضا للعاملين في الدوله اللي هيثبت ان هو بيتعاطى اي مخدرات من الممكن ان هو يتم فصله. انا بضم صوتي يا استاذ جمال وصوت سيادتك ان ده المفروض يبقى قرار مش لسواقين النقل بس او الناس في الشارع، المفروض كل شركه او فندق او حكومه اي مكان بيشتغل فيه ستاف لابد ان يعملوا تحليل دوري عن المخدرات. اللي يثبت انه بيتعاطى مخدرات انا رايي الشخصي انه يعاقب ويدي فرصه لحد عايز يشتغل عايز ينتج. شكرا يا استاذ محمد. وفي النهايه مشاهدينا الكرام بنأكد على نقطه مهمه جدا، هناك مراكز لمكافحه المخدرات ومنع تداول المخدرات. المراكز دي بتقدم خدمه طبيه مجانيه لاي واحد عاوز يتعالج من الادمان، واحنا برنامجنا بيساعد في هذا الموضوع. اي واحد يتصل بينا بنتصل بهذه المراكز والكاميرا هتكون هناك وتسجل ان شاء الله. شكرا استاذ محمد على وجودكم معنا. شكرا يا استاذ جمال وشكرا للساده المشاهدين في برنامج صوت الناس، وان شاء الله نبيعكم بالمزيد والمزيد في نجاح البرنامج ان شاء الله. نشكركم مشاهدينا الكرام والى لقاء قادم وحلقه جديده من صوت الناس.